فهدى. نحمده سبحانه، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن اكتفى. أما بعد، فيا عباد الله، إن في قول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه الشيخان في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. فيه ما يقيم قواعد السلامة الاجتماعية الرشيدة ويرسل أسس الحياة السعيدة. وإن القول الحسن والكلم الطيب أدب عال أخذ الله به عباده جميعا، كما أخبر عز وجل عن ذلك بقوله: وقولوا للناس حسنا. والكلام الطيب العذب يجمل مع الأصدقاء والأعداء، وله ثماره الحلوة معهم جميعا. فأما مع الأصدقاء فهو يحفظ مودتهم ويستديم صداقتهم ويمنع كيد الشيطان أن يضعف حبالهم ويفسد ذات بينهم. وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم. وأما حسن الكلام مع الأعداء فهو إما أن يطفئ خصومتهم ويستجلب مودتهم، وإما أن يخفف عداوتهم ويدفع مكيدتهم. ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. والقول الحسن طريق موصل إلى نيل رضوان الله والفضوة بالنعيم المقيم. كما يعبر عن ذلك أبلغ تعبير قول رسول الهدى صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق، وإن الله يبغض الفاحش البذيء. أخرجه أبو داود والترمذي بإسناد صحيح. فاتقوا الله عباد الله، واذكروا على الدوام أن الله تعالى قد أمركم بالصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير، فقال سبحانه قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الآل والصحابة والتابعين، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن التابعين ومن تبعهم إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين وانصر عبادك الموحدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم وأصلح قادتهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك المؤمنين الصادقين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين، وهيئ له البطانة الصالحة ووفقه لما تحب وترضى يا سميع الدعاء. اللهم وفقه وولي عهده إلى كل خير عاجل أو آجل للبلاد والعباد يا من إليه المرجع يوم العلم يوم المعاد. اللهم احفظ هذه البلاد